راني نشم في ريحه شابه، عطيني ندوق، بسم الله. Est-ce que فيها بنة الكرم؟ نقسم لكم بالله العلي العظيم لا فن كاع. Est-ce que فيها بنة الكرم؟ لا. إيه. انا كرم نبغي كرم. بصح كاين اللي ما يحملش البنه لا تاعها. J'aime beaucoup كرم انا. نتايا بصح كاين اللي ما يحملش، نهضروا على اللي ما يحملش. شوف، Est-ce que فيها بنه؟ فيها goût تاع الكفتة، بصله، معدنوس. معدنوس، petit peu تاع نقرا تاع كرم كي شغل والو. وهذا شنو هو؟ هذا c'est ال fromage râpé. وهذا ربع حبات بيض غادي نديروهم. ربع حبات بيض، هذه la crème fraîche اللي شريتها tout à l'heure، هذا فرماج كان عندنا، بطاطس، وهذا الحية وين غادي ديرها الكفتة هنا؟ المول. المول، ايوا الزيت. غادي ندير غير شوية زيت. زيت ولا زيت زيتون؟ لا زيت. انا كون عليا ما يبغوش يديروا زيت زيتون، ديروا les desserts زيت زيتون، غير لكم الزيت، غير لكم الزيوتات هذا تاع ال tournesol، والله y a pas mieux que زيت زيتون. la salade تاعي مازال ما وجدتهاش انا. كي ندخلوا هذا في ال four وجد السلطة. Très bien. استنى تشوف. نجي منا وتجي منا وتجي منا. راكي تفرشتي تما دروك. نفرشوا هذا. هو الاول. هو الاول. الخلطة اللي درناها تاع Très bien. تاع الكرم والكفته وكاع هذه. هكا. كي يقولوا لها هذه؟ كرم، كاتون تاع كرم. كغاتان تاع كرم. نسويه مليح. ياك يكون bien écrasé. Écrasé. البطاطا تاعنا. نزيد معليش نزيد واحدة؟ لا بغيتي؟ مزيان بصحتك كول. غير واحدة غير واحدة غير واحدة غير واحدة، عندك كي دايرة، عندك كي دايرة مسكينة. إلا راها في خاطره. ترشي البطاطا. شو شوية تاع البطاطا. واه. بطاطا تعطيها بنة شابة. تزيد فيها النص هاد le plat هذا. واه. ولا لا تزيد فيها النص البطاطا. Très bien. Très important البطاطا، زعما ما نقدرش نستغنوا عليها في هاد ال plat. Très bien. نفرشوا عليه هاد les فرماج. هاد الفرماج تاع وريتهم هذا. شي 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 cheesy cheesy. ايوا تعمريها كاع بال cheesy هذا. هذا تاع les hamburgers هذا. هيا نفرشو نعاودو نولو. فرشي فرشي وجدي وجدي، فكرتيني بهاد la chanson هادي قديمة هادي. Voilà دروك تما درنا كاع الفرماج اللي كان عندنا. Très bien. فرشتي. ايوا دروك نعاودو deuxième couche تاع ال couche الاخرى تاع الكرم. تاع الكرم deuxième couche. نخليك تكملي ون فرشتيه؟ فرشنا. ايوا très bien. هيا دروك شنو تزيدي اختي؟ هنا 5 حبات بيض ربيتهم، زيد معاهم. ضربتيهم؟ واه ضربتهم، زيد معاهم كمشه تاع fromage râpé. Très bien. ها زيد معاهم شوية تاع la crème fraîche. هاي بسم الله. درت نص هذه، درت منها نص بس، هذه القرعة درت منها نص. La crème fraîche اللي شريتها تاع tout à l'heure. ضربي ضربي. ايوا. في بيت شنو ندير انا؟ ايوا c'est bon. بسم الله. درك نفرغوا هذا الخليط فوق. بسم الله يا رب. دوك كلشي راه طايب، دوك غادي نستناو غير البيض تاعنا يطيب ينشف معنا وسيتو. هذا معاك. يهبل توفيق يهبل. يبغي يلعب توفيق يبغي يلعب. هكا كي شغل تركسيه تما هكا باش يدخل كما نقولوا حنا وين نتقبو غير شوية باش يدخل لداخل. ها ايوا باش يدخل لنا في la farce. Voilà. دوك غادي ندخلوه في ال four، bien sûr ال four تاعنا يكون حامي، ومن بعد كي يطيب عاد نزيدو فوقه ال fromage râpé ان شاء الله. اللي تشوفوه طايب معنا. OK، روح نتفرج partie. روح تفرج partie بينا ما طايب. تقول لهم عندك، قول لهم انا مع بابا انا نتفرج، راني نتفرج انا وتوفيق في ال partie، انا وتوفيق والقباحه القباح هكاك دير بابا تفرج معايا حبيبي. اختاه يا درا طابت، انا بديت نجوع. صاي طابت، غادي نزيدو غير شوية تاع fromage râpé. نعاودو حمارت علامة. نردوه غير قد ما يعاود يذوب لنا هذا الفرماج. تما غادي وتنتكل حامية، خلوها شوية تبرد باش نقدروا نقطعوها باش تجينا ديما. هيا نوجد السلطة. السنغال راهم 2-0 خاسرين، 2-0 مساكين. ساكا افريقيا راهم خاسرين 2-0. اي c'est bon. هيا روحي السلطة تاعي. شوف الخلوطه اللي راه عندي هنا، غادي نوريكم شنو غادي نديرو. عندي سلطة خضراء، طوماطيس cerises، بروكولي، طوماطيس، قلت لك طوماطيس، زيتون تاع الزعتر، زيتون violet، زيتون احمر، عندنا الروز ابيض naturel، عندنا بطاطس حلوة، بطاطا، عندنا betterave crue خضر، عندنا les radis، عندنا بصله بيضاء، اورو، وعندنا المورو صاي ما سينا والو، وعندنا شوية تاع les anchois. OK، وعندنا هذه نديرو هذوك نوريكم، هذه شوية فيها تاع زروديه، فيها شوية زروديه، شوية منا، شوية تاع هكذا، وشوية وكنديروها في الروز. OK. هيا روح، هيا نبداو على بركة الله. اختي صفتها لنا اختي، دوك غادي نميلونجوها بالروز تاعنا. انا نبغي هذه نعاود نشري منها. شحال شريتها هذه؟ شريتها je pense 15000 ديك ال supérette هذيك تاع فيها اللوبيا، وفيها اللوبيا، جلبان، زروديه، ماشي naturel زعما تاع ماشي naturel، mais ما تبقاش تقطعهم des fois، طيب كاع كلشي تقطع فيهم. شو كي تجي la jardinière تحسب روحك راك في البستان هنايا. ما حنا ما نزيدو لها لا مايونيز لا والو، غادي نخلوها كيما naturel هاي باش نيفيتو الدهون. OK، هيا نبداو. voilà سلايطه تاع اميرال يا درا avec des produits naturels bien sûr. ايوا عجبتكم السلايطه تاع اميرال ولا ما عجبتكمش؟ شوف كي متحفه، شوف مسكينه، شوف خاصها غير شوية تاع زيت زيتون وشوية تاع خل تاع تفاح وشوية تاع ملح. باش نديرو شوية تاع ملح هي à peine، هي à peine باش ما تطلعلكش la tension. ايوا نديرو زيت زيتون، نديرو تاع زيت زيتون، ونديرو غير الخضوريه، وين كاين الخضوريه ديال زيت زيتون. شوف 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 شوف، الله الله ما شاء الله، زيت زيتون يا صاحبي très bien. شوية خل دروك تاع التفاح، ايوا c'est bon السلاطه تاعنا وجدت. ايوا نديرو شوية تاع خل دروك، خل هذا c'est le meilleur. وهنا تاني غير نقرا خفيفة، هنا غير نقرا فاهم. voilà هذه هي الشهية طيبة. ها هو الكغاتا تاعنا واجد، شهينا خواتاتي في الجنة ان شاء الله. عطيناكم فكرة. دوك نقسموه، تشوفي نخليه شوية يبرد باش غادي تقسمي des morceaux هكا، يجوك des morceaux شابين. وبصحتكم. الله الله ما شاء الله، غير في خاطر مسكين، غير في خاطر اختي، غير في خاطر اختي، غير في خاطرك ولا اختي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليك اختاه، الله يجازيك اختاه، والله ما شاء الله. franchement ماشي من اختاه تاعي راني نقول لكم، والله لا جا شوف vraiment شوف كي جا épaisseur وشباب. راني ناكل فيه انا، نضرب فيه بلا خبز. شو ما شاء الله، شو بسم الله وما شاء الله، با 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 سيو خواتاتي الفرماج، واه والله العظيم وجا علامة، الملح نيشان tout جا كيما نبغيه انا. بسم الله. صحتكم غير نادير والله العظيم، صحتكم تاكلوا بالصحة والستر ان شاء الله. والله ça fait plaisir، الله يحفظك اختاه. انا ça fait plaisir، حاجة اللي تفرحكم تفرحني ماذا بيا. le plaisir est partagé والله مع les DZ. وهي السلايطه تاعي عمرها قلوبه، عمرها قلوبه. الزيتونه طاحت، معليش الزيتونه الاولى طاحت، الزوجة ثاني بغات تطيح، صايرة قريبه تطيح. هذه هي السلايطه تاعنا. عندنا الحمراء، موزايا nature كيما مداري، شوية تاع فاكهة، ورانا نتعشوا انا نحمد الله عز وجل على هذه النعمة. والسنغال راها خاسرة 3-0 يا محاينك، راها خاسرة. تما رانا نتعشوا انا واخته ورانا نتفرجوا في ال partie تاع السنغال l'Angleterre. ما بغيتلهمش مساكين خسارة. غيبتيها لي اليوم اختها normal. اليوم غيبتها لي والله ما شاء الله، عجبني بالبزاف. نسيو خواتاتي ان شاء الله بنا، والله ما تنسوه، والله ما تنسوه. Franchement formidable. ما تقول لهم parce que عباك القوم فيه plein vitamines، غيبيها لهم ما تقول لهمش كاع شغل تجيهم غادي لها جوج فيه البيض وفيه الاخر، ما يبانش كاع بلي كروم، ما يبانش باش ما فيش كاع بنا، تحسب كاع ماشي كروم alors que c'est du كروم. الكروم الكخم، voilà الكخم.